السلام عليكم خوتي، اينما كنتم وحيثما وجدتم، سلام لكم، تحياتي لكم. شوفوا خوتي، مكان رائع جدا جدا، شوف ترتاح، لكن فيه خلل، وهو الخلل الوسخ اكرمكم الله. واحد يجيب ال couche تاعو، واحد يجيب القرعة، واحد يجيب يجيب يجيب. شوف تابعوني. هادي والمنظر الهادي شيء جميل، لكن شوفوا خوتي، شوف شوفوا خوتي، شوف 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 خوتي، واحد يجيب sachet هنا، واحد يجيب اللحم هنا، واحد يجيب العظام هنا. يا اخي العزيز، مكان كيما هذا ما شاء الله، ارفد زبلك حاشاك على خليها نظيفة. شوف شوف، ها شوف المنظر هذا، الله مش نظيف، اللي ما يخليش بلاصة نظيفة هو مش نظيف. سبحان الله. شوف مكان كيما هذا، شوف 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 المكان كيما هذا، شوف سبحان الله، شوف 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 المكان كيما هذا المفروض له نظيف. سبحان الله، هذا ماء صالح للشرب. شوف سبحان الله، نفس تستراح البلاصة نظيفة. ايه ترتاح نفسانيا. نفس البشرية تستراح كل بلاصة نظيفة. يا اخي بارك الله فيك. بارك الله. شوف اخوتي، سبحان الله، شوف هذا المنظر، شوف شلال، شوف كيفاه، لكن الله يهدي ما خلق. شوف شوف خوتي، شوف شوف شوف، واحد رامي les couches، واحد رامي مش عارف كيفاه، واحد رامي عظام، واحد رامي ورامي. علاش؟ نظف بلاصتك. الله المستعان، ربي يهدي ما خلق ان شاء الله. سلام.